الجزء بعد الانترم كنترول شيت ان شاء الله. حاجه اسمها الايجن فاليوز والايجن فيكتورز بتاعت اي ماتريكس. تمام. اول حاجه ايه معنى كلمه ايجن فاليو؟ الايجن فاليو دي بقدر اجيبها من الماتريكس ازاي بقى؟ هي حاجه قيمه اسمها لامدا او فاليو اسمها لامدا، لما بضرب الاي في الاكس اللي هو اسمه الايجن فيكتور بيساوي لامدا في ايه؟ في الاكس. يبقى الايجن فاليو دي بتحقق ايه؟ لما بضرب الماتريكس الاصليه بتاعتي في الايجن فيكتور بتاعها بتساوي لامدا في الايجن فيكتور بتاعها، صح؟ يعني ايه في اكس بيساوي لامدا في ايه؟ في اكس. دي المعادله الاصليه اللي احنا بنشتغل ايه؟ بنشتغل فيها، كويس كده؟ طيب تعالى نودي اللامدا الناحيه الثانيه يا جماعه بالسالب، ايه اللي هيحصل؟ مش تبقى ايه ناقص لامدا في اي كل الكلام ده في اكس يساوي صفر، صح ولا لا؟ طيب لما اجي ابص على الشكل ده كده عشان احل سيستم زي ده، صح؟ عندي كام اوبشن؟ لما الديترمينانت لا يساوي صفر هيديني حل ايه؟ حل وحيد اللي هو الاكس اصفار التريفيال سوليوشن. هل انا عايز كده؟ لا، انا عايز الحل الثاني. يبقى واضح ان انا هجيب ايه؟ لما الديترمينانت بتاع ايه ناقص لامدا اي يساوي صفر، يبقى انا عشان افايند الايجن فاليوز هاخد محدده ايه ناقص لامدا اي يساوي صفر. طب عشان اجيب الايجن فيكتورز كل اللي هعمله هحل السيستم ده اللي هو ايه ناقص لامدا اي في اكس بيساوي صفر. بيبقى عندي احتمالين، ايه هما الاحتمالين اللي عندي؟ لو الايجن فاليوز بالسكت يعني مختلفين ساعتها الايجن فيكتورز بتكون ال اي او لينيرلي اندبندنت. تمام؟ لو الايجن فاليوز ريبيتد او متكررين ساعتها بقول ان الايجن فاليوز مالهم او ال اي او لينيرلي اندبندنت. كويس كده؟ طب بيكونوا امتى لينيرلي اندبندنت؟ لازم الشرط ده يتحقق يعني. لما الرانك بتاع ايه ناقص لامدا اي بيساوي ان ناقص ان. كويس؟ يبقى عايزين بس قبل ما نبدا نحل المسائل نفرق ما بين حاجتين. لو الايجن فاليوز مختلفين اكيد الايجن فيكتورز بتوعهم مالهم ال اي ده اندبندنت، صح؟ طب لو هما متشابهين او متكررين لازم ايه اللي يتحقق عشان يبقوا اندبندنت؟ ان الرانك بتاع ايه ناقص لامدا اي يساوي ان ناقص كام؟ ناقص. تمام؟ تعالى نشوف بقى. ممكن هي الديترميننت ده ما يبقاش بيساوي صفر وفي برضه قيمه للاكس برضه بتساوي صفر. لما تحط الديترميننت ايه؟ مش ده سيستم هوموجينيوس؟ طب الهوموجينيوس ده عنده حلين، صح؟ يا ايه؟ يا تريفيال يا انفينيت نمبر، صح؟ تريفيال امتى؟ لما المحدده لا تساوي صفر يبقى ساعتها الاكس اصفار. هل انا عايز ده؟ لا، انا عايز الثاني اللي هو مين؟ الديترميننت doesn't equal صفر. معنى كلمه هوموجينيوس يعني الطرف ايه صفر. ان هو الخطوط كلها مالها بتعدي من الاوريجن او خلاص. شكرا. طب ما تيجي نشوف. طيب يعني ايه؟ بيقول لي في مساله كده عشان نشوف معنى الكلام ده. ماتريكس مديها لي 1 3 0 3 1 0 0 0 5 وعايز اجيب الايجن فاليوز والايجن فيكتورز بتوعهم. تمام؟ لو عايز اجيب الايجن فاليوز والايجن فيكتورز تعالى نمشي معاها واحده واحده بقى من الاول. تمام؟ اول حاجه هعمل ايه؟ محدده ايه ناقص لامدا اي بيساوي صفر، صح؟ ازاي الكلام ده؟ من الاخر بتاخد يعني ايه ناقص لامدا اي؟ حد واخد باله ايه معنى كلمه ناقص لامدا اي؟ يعني عامله ازاي؟ مش كانها لمبات على الدياجونال والباقي اصفار، صح ولا لا؟ كويس قوي. يبقى انا كاني هنا هعمل ايه؟ هطرح ايه؟ من كل قيمه على الدياجونال هطرح منها كام؟ لامدا، صح؟ يبقى 1 ناقص لامدا و3 و0 و3 و1 ناقص لامدا و0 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 و5 ناقص لامدا. هات محدده الكلام ده كده. هنا اسهل حاجه افك المحدده منين؟ افك الديترميننت هنا منين؟ من الصف الثاني، صح؟ ساعتها ايه اللي هيحصل لما اخلي صف والعمود؟ مش هضرب 5 ناقص لامدا في مين؟ ده ناقص ده يعني 1 ناقص لامدا بكل تربيع ناقص 3 في 3 اللي هي 9. حد عنده مشكله؟ بساوي الكلام ده بزيرو. يبقى 5 ناقص لامدا في تعالى نفك دي كده، دي بتساوي كام؟ لامدا تربيع ناقص 2 لامدا زائد 1 وناقص 9 اللي هي ناقص 8. الكلام ده بيساوي 0، صح؟ ده معناه ان 5 ناقص لامدا في. تعالى بقى نفاكتورايز الحاجه دي. دي كام في كام؟ لامدا في لامدا، صح ولا لا؟ و4 في 2 سالب وموجب. يبقى انا هنا عندي كام ايجن فاليو؟ ده بقى اللي قصدي عليه. عندي كام ايجن فاليو؟ 3. اول قيمه بكام؟ ب5 وثاني قيمه ب4 وثالث قيمه سالب. كويس كده؟ دول ايه؟
قيم مختلفه ولا متكرره؟ مختلفه، يبقى هم حاجه اسمها ديسنت. كويس؟ ساعتها انا ضامن ان الايجن فيكتورز مالهم اندبندنت. كويس؟ تعالوا نشوف ازاي ده بيتحقق فعلا. لحد دلوقتي في مشكله؟ طيب بتمسك كل لمضه تجيب الحل بتاعها. ازاي يعني يا شباب عشان مش معايا؟ عند لمضه بتساوي 5. تعالوا نشوف مع بعض كده. عند لمضه ب5 كل اللي انت هتعمله ايه؟ هتعوض في دي بتساوي كام؟ طبعا في x1 x2 x3 عوض هنا ب5 يبقى ناقص 4 3 0 3 ناقص 4 صح؟ 0 والاخيره هتكون كام؟ بيساوي، مش احنا قلنا بنحل ايه ناقص لامدا اي في اكس بيساوي صفر؟ يعني كاني بعوض باللامدا وخلاص صح؟ طبعا لا، انت واخد بالك ان لازم تكون المسائل بتاعت الايجن فاليوز يديني صف كله ايه؟ ليه؟ عشان ده جاي من عدد ايه؟ عدد لا نهائي من الحلول، يبقى لازم الصف كله اصفار يظهر لي في اي مساله وانا شغال كده. كويس كده؟ طيب عدد لا نهائي ايه؟ عدد لا نهائي للاكس. ما هو العدد لا نهائي للاكسات الحلول دي للايجن فيكتور. طيب ماشي المسألة دي تاني حاجة. السؤال دي تاني مش ده هيديني عدد لا نهائي من الحلول للسيستم ده؟ تمام. مش السيستم ده هو ده؟ امتى يكون عنده عدد لا نهائي من الحلول؟ لما يبقى عندي صف كله اصلا. واصله؟ طيب تعالى نكتب المعادلات دول كده ونشوف مع بعض. مش يبقى ناقص 4 x 1 زائد 3 x 2 يساوي 0 صح كده؟ ده معناه ان x 1 بتساوي 3 على 4 في x 2. المعادله الثانيه 3 x 1 ناقص 4 x 2 بتساوي 0 معايا يا شباب؟ ده معناه ان x 1 بتساوي 4 على 3 في x 2. لما ابص على المعادلتين اللي انا كتبتهم، ايه القيم بتاعت x 1 و x 2 اللي اتحقق المعادله؟ كام وكام؟ القيمه الوحيده 0 0. هل في قيم ثانيه اصلا؟ يعني انا ينفع اساوي 3 على 4 x 2 وفي نفس الوقت اساوي 4 على 3 في x 2؟ حلهم مع بعض، اطرح بقى اجمع اعمل اي حاجه، هتلاقي مفيش غير ان x 1 بتساوي 0 و x 2 بتساوي 0. يعني حل المعادلتين دول على الاله هتلاقي x 1 بصفر و x 2 بصفر. طيب هل انا دلوقتي جبت سيره x 3 خالص؟ طيب يبقى واضح ان انا هفترض x 3. يبقى افترض x 3 باي قيمه بسي. حد يقدر يقول لي يبقى الايجن فيكتور هيساوي كام؟ 0 0 سي صح ولا لا؟ يبقى ده يا جماعه الايجن فيكتور المناظر لمين؟ الايجن فاليو اللي هي بتساوي 5 صح؟ طيب تعالى نعمل نفس الكلام مع مين؟ مع الاربعه. ما هو السي حطها باي قيمه يعني. السي دي ممكن تحطها بواحد بقى. بالظبط. ما هو كانهم كلهم ايه؟ عاملين كده. كلهم في الاخر منطبقين على بعض وواحد بس طوله اكبر وواحد طوله اقل، بس كلهم في الاخر يعتبروا نفس الحاجه. فطبعا السي دي يا جماعه حطها باي رقم 2 1 اي حاجه. تمام؟ طيب يبقى ده يا شباب اول ايجن ايه؟ اول ايجن فيكتور. تمام كده؟ طيب تعالوا نجيب الايجن فيكتور الثاني اللي هو عند لامدا ب4. ات لامدا دول بتساوي كام؟ عند لامدا 2 بتساوي 4. تعالى نعمل نفس الموال ده. يبقى سالب 3 3 0 3 سالب 3 0 0 0 1 في x 1 x 2 x 3. الكلام ده بيساوي 0 0 0 صح كده يا شباب ولا انا غلطان؟ طيب في صفين هيطيروا بعض ولا لا برضه؟ مين الصفين هيطيروا بعض؟ الاول والثاني صح؟ يعني لو كتبتها كده حد هيزعل؟ سالب 3 3 0. ازاي اوصل للشكل ده؟ ان انا اجمع الصف الاول على الصف الثاني صح؟ وده 0 0 1. طيب ده معناه ان x 3 بكام؟ x 3 تساوي 0 صح؟ طيب والمعادله اللي فوق تديني ايه؟ مش ان سالب 3 x 1 زائد 3 x 2 تساوي 0؟ ده معناه ان x 1 اعلى من x 2. معايا يا شباب؟ ده معناه ان x 1 تساوي مين؟ x 1 تساوي x 2 صح ولا لا؟ طيب يبقى الحل بتاعي ايه هنا؟ الايجن فيكتور سي يعني 1 1 ايه؟ 1 1 0. في اي حد عنده مشكله؟ طيب تعالى نجيب بقى اخر لمبه. عند اللمبه اللي هي كام لمبه 3 سالب 2. ايه ده x 2 طبعا. ماشي؟ يبقى تعالى نعوض مع بعض كده 0 0 0. هعوض عند لمبه 3 سالب 2 يا شباب. يبقى 3 3 0 3 3 0 0 0 7 بيساوي 0
صح ولا لا؟ طيب من هنا كده يبقى اكس 3 بكام؟ بصفر. حد كده هيقول لي ايه علاقه اكس 1 باكس 2؟ زي بعض بس بالسالب، صح ولا لا؟ يعني اكتب اي معادله منهم، مش 3 اكس 1 زائد 3 اكس 2 بصفر، يعني ده يروح مع ده زي اللي فوق بس بالسالب، صح كده؟ يبقى على طول الاكس 3 بكام؟ زي ده بس سالب 1 1 0، صح؟ حد بقى يقول لي فعلا هم حاضر ثانيه بس هاخد هم فعلا اندبندنت ولا لا؟ يعني طبعا ده مش لازم التشيك ده تعمل في الامتحان يعني، بس عشان تتاكد ان انت حلت صح. ده معناه لما تضرب ده يديك كام؟ هما لما اضرب فيكتور في فيكتور انر برودكت، عارف يعني ايه انر برودكت؟ ده بده زائد ده بده زائد ده بده دوت برودكت يعني، صح؟ ويديني زيرو. مش ده معناه ان هما مالهم؟ اورثوجونال ومتعامدين. لما اثنين فيكتورز يكونوا متعامدين اكيد مالهم؟ هل لو انا اي وجي، هل اي وجي عمري اقدر اعبر عن واحد بداله الثاني؟ يبقى اكيد هما اندبندنت، صح ولا لا؟ يبقى دايما الاورثوجونال دي نوت على جنب يعني. الاورثوجونال اكيد اندبندنت، ولكن الاندبندنت احتمال يكونوا اورثوجونال. يعني السهم ده رايح بس مش رايح جاي، كويس كده؟ يعني الاورثوجونال اكيد اندبندنت، ولكن الاندبندنت احتمال. طيب في حد عنده مشكله؟ اتفضل يا كابتن. هو المفروض اصلا لو تفضل اللي هي كنا بنعمل ماتريكس اشوف هي اندبندنت ولا هي برضه طبعا اللي هي ايه، ترص الثلاثه جنب بعض والناحيه الثانيه اصفار. هو ده اللي احنا بنقوله. هتلاقي الحل كام وكام وكام؟ صفر وصفر وصفر. ده السؤال؟ ده سؤال وفي سؤال تاني. السؤال الثاني اكس 3 لو ممكن نكتب سالب 1 وسالب 1 وصفر. هتفرق؟ هو كده نفس الاتجاه. مش فارقه. مش هتفرق حاجه. خد السالب كومن فاكتور. تمام؟ طيب تعال نشوف مساله ثانيه بقى فيها الفكره بتاعت الريبيتد، دي الفكره بتاعت المختلفه ما فيهاش فكره سهله يعني. تعال نشوف الايه بقى. هنحل عليها مسألتين فكره المتكرره اللي هي ايه بتساوي 2 0 2 0 3 0 0 0 3. لما اجي يا شباب ابص مع بعض كده على المساله دي، عايز اجيب الايجن فاليوز بتاعتها. طبعا حد عارف على طول في كام؟ ليه بقى؟ عشان هي مالها؟ مش هي ابر؟ لما بتكون ابر المحدده بتساوي ايه؟ مش بتساوي ده في ده في ده؟ يعني لو عملناها كده بسرعه مش تبقى 2 ناقص لامدا 0 0 0 2 0 3 ناقص لامدا 0 0 0 3 ناقص لامدا في اكس 1 اكس 2 اكس 3. الكلام ده بيساوي كام؟ صح كده؟ طيب محدده ده بكام؟ المحدده بزيرو على طول، انا اسف. المحدده دي بتساوي صفر على طول. هجيب من هنا اللمضات، صح ولا لا؟ يعني من هنا يا شباب اللمضات بتساوي كام؟ مش 2 و3 عشان ده ابر، عارفين القصه دي ولا لا من قبل الميد؟ يبقى اللمضه ب 2، لمضه 1 ب 2، ولمضه 2 بتساوي لمضه 3 بتساوي 3. ايه الفكره المختلفه هنا بقى؟ ان الايجن فاليوز مالهم متكررين ريبيتد ولا لا؟ لمضه 3 ريبيتد صح؟ ودي ما فيهاش مشكله دي السنه. طيب تعالوا نشوف عند اللمضه 1 ب 2. نجيب بقى بنفس القصه الايجن فيكتور ازاي؟ حط اللمضه ب 2 هنا صح ولا لا؟ يبقى 0 0 2 معايا 0 1 0 0 0 2 0 0 1 اسف في اكس 1 اكس 2 اكس 3 تساوي 0 0 0. كويس جدا. ده معناه اكس 3 بكام؟ يعني اكتب المعادلات، مش دي 2 اكس 3 بتساوي 0 ودي 1 في اكس 3 بتساوي 0. يعني واضح ان هنا اكيد اكس 3 بكام؟ في الحالتين اكس 3 بتساوي 0 صح كده؟ طيب تعالى نجيب المعادله الثانيه اكس 2 بكام؟ برضه بتساوي 0. هل في اي معادله على اكس 1؟ يبقى واضح مين اللي هختار له؟ اكس 1. يبقى اقول لت اكس 1 بتساوي 0. ده معناه ان الايجن فيكتور بتاعها بيساوي كام؟ 1 0 0. هل في حد مضايق اللي بيقوله ده؟ كويس. تعالى نشوف بقى المتكرره ايه الفكره اللي فيها يا شباب. عند لمبه بتساوي 3 عوض مع بعض بقى هتوصل يركز معاك في الحته دي. يبقى 0 0 0 ادي صف كله اصفار، ادي صف كله اصفار تاني
صفين كلهم اصفار صح ولا لا؟ وفوق -1 0 2 صح؟ طيب لما اقول لك في صفين عندي كلهم اصفار صح؟ وفي صف فوق كده واضح ان انا هفترض كام متغير؟ متغيرين مين ومين؟ x2 واكس كام؟ x2 واكس 3 صح ولا لا؟ تعال نكتب حتى المعادلات لو انت مش معايا. المعادله الاولى حد يقدر يقولها لي؟ ناقص x1 زائد 2 في x3 الكلام ده بيساوي 0 صح؟ ده معناه ايه؟ مش ده معناه ان x1 بتساوي 2 في x3؟ شويه. ايه؟ ممكن تفرض اي حاجه هنا افترض منه مين؟ x2 كده كده افترضه صح؟ وهنا يا x3 يا x1 اي حاجه مش فارقه. يبقى اقول ليت x2 بتساوي c1 وليت x3 بتساوي c2. يبقى الايجن فيكتور هيبقى شكله عامل ازاي؟ c1 فيه مين اللي فيه c1 يا شباب؟ مين بس اللي فيه c1؟ لا x2. مين اللي فيه c1؟ مش x2 بس؟ هل في x1 او x3 فيهم c1؟ يبقى ده تتكتب ازاي؟ كله معايا 0 1 0 زائد c2 فيه x3 في c2 صح كده؟ وx1 بكام؟ 2 c2 وده 0 صح كده؟ يبقى الايجن فيكتورز كام وكام؟ هل طلعوا 2 اللي متكررين ولا واحد؟ دول كام ايجن فيكتور؟ مش دول 2 ايجن فيكتورز مختلفين صح ولا لا؟ يبقى ده x2 وده x كام؟ 2 صح؟ تعالى نشوف القصه بقى اللي احنا كنا بنقولها في حاله المتكرر. الايجن فيكتورز ار مختلفين او لينيرلي اندبندنت في حاله لما الرانك بتاع a ناقص لامدا اي يساوي a ناقص n. تعالى نشوف القصه دي بتحققها هنا ولا لا. مش ده a ناقص لامدا اي الرانك بتاع ده بكام؟ يعني ايه رانك؟ عدد الصفوف التي لا تساوي صفر صح؟ فين؟ واحد. يبقى رانك a ناقص لامدا اي بيساوي 1. طب الان ناقص الام؟ الان ده الاوردر بتاع الماتريكس. الماتريكس دي كام في كام؟ 3 في 3 يعني الان ب3 والام عدد مرات تكرار اللمبه. اللمبه هنا متكرره كام مره؟ مرتين. يبقى 3 ناقص 2 تلاقي الكلام ده بيساوي كام؟ بيساوي 1 صح؟ ده بيساوي ده ولا لا يا شباب؟ يبقى فعلا ما دام الكونديشن ده متحقق بتلاقي لما اللمبه تساوي 2 ايه اللي بيحصل؟ قدامهم 2 ايجن فيكتور. طب لو اللمبه متكرره 3 مرات تلاقي قدامها 3 ايجن فيكتورز. يعني عدد الايجن فيكتورز بيساوي عدد مين؟ مرات التكرار. وصلت الفكره؟ طيب طول ما الشرط ده متحقق ان الرانك بيساوي ان ناقص تمام؟ طيب في حد عنده استفسار قبل ما اقطع؟ مش عامل مساله دي. في مساله في المحاضره نفس الحاجه عايز اجيب فاليو زي الفكره بس باجي احلها اجيب واحد والثاني الاثنين التانيين ما اعرفش يكون عشان معادلات. دي بعرف ماشي. انهي واحده؟ هي 1 3 3 5 سالب 3 سالب 3 3 1. متاكد ان انت هنا صح؟ طيب هنحلها حتى. طيب ناخد حاله ثانيه يا جماعه. مساله اللي هي ايه يا شباب؟ برضه متكرره بس فيها مشكله. ايه هي بقى؟ هنشوفها مع بعض. او مش فيها مشكله يعني نوعها تاني. ايه هو؟ لو عندي رقم اف ال A بتساوي 5 2 0 0 5 1 0 0 3 تمام؟ لما اجي ابدا ابص على الشكل ده كده حد اللي يقول لي ايه الايجن فاليوز بتاعتي؟ كل واحد باله ان الايجن فاليوز بتاع 5 5 3 يبقى لامدا 1 بتساوي لامدا 2 بتساوي 5 ولامدا 3 بتساوي كام؟ بتساوي 3 صح؟ تعالى نجيب اللي عند الخمسه كده. عند لامدا 1 بتساوي 5 او لامدا 1 بتساوي لامدا 2 بتساوي 5 عند لامدا 5. هنصرف ايه يا شباب؟ مش ايه ناقص لامدا اي في اكس بتساوي صفر صح ولا لا؟ يعني هطرح انتوا معايا هنعمل ايه على طول؟ هطرح من كل عنصر على الدايجونال مين؟ اللامدا الخمسه. 5 ناقص 5 بزيرو 2 0 اللي بعده 0 5 ناقص 5 بزيرو و1 صح؟ اخر عنصر 0 0 وناقص 2. تعالى نكتب المعادلات دي ونشوف الحل بتاعها. اول معادله هتديني ايه؟ تعالى بس الاول نبسطها يعني دي هتوصل كده ولا لا؟ كله مقتنع ان انا هوصل كده؟ الكلام ده هوصله ازاي؟ لما اضرب ايه؟ لما اضرب R2
واجمعه على ار 3 واحط الناتج في ار 3 صح ولا لا؟ طيب من هنا كده يبقى اكس 2 كام؟ اكس 2 بتساوي 0 صح؟ واكس 3 بتساوي 0. طيب اكس 1 سي بسي حلو قوي. يبقى الايجن فيكتور بكام؟ سي. طب مع ان اللمبه متكرره مرتين صح؟ طلع قدامها كام ايجن فيكتور؟ كام ايجن فيكتور مش معتمد على كو يعني واحد بس صح؟ طيب ليه بقى؟ تعالوا نشوف مع بعض. الرانك بتاع هنا اصلا ضايع بيساوي كام؟ الرانك ده بكام؟ واحد ولا اثنين؟ اثنين صح؟ طب ام ناقص ام 3. الام دي اللمبه اتكررت كام مره؟ اللمبه اتكررت كام مره؟ مرتين. 3 ناقص 2 بيساوي كام؟ بيساوي 1. هل الرقم ده بيساوي الرقم ده؟ ده لا يساوي ده. وبالتالي انا متوقع ان الايجن فيكتورز هيطلعوا ايه؟ لينير ديبندنت يعني معتمدين على بعض كويس؟ يعني هنا دول ايجن فيكتور واحد ولا اكتر من واحد؟ ده ممكن يكون اثنين يعني ايه؟ يعني ممكن مش ممكن تقول اكس 1 0 0 والايجن فيكتور الثاني صح ولا لا؟ ولكن الاثنين دول مالهم؟ ديبندنت ولا ايه؟ ديبندنت معتمدين على بعض صح ولا لا؟ ليه بقى طبعا معتمدين على بعض؟ عشان الرانك ده يساوي. انت فاهم ليه بقى بيطلعوا كده او كده؟ هو انا هنا بفترض كام واحد في الاخر؟ واحد بس فبيطلع فيكتور واحد، لكن هنا بفترض كام واحد؟ بفترض بعدد مرات التكرار. فاهمين الفكره؟ يبقى انا بفترض بعدد مرات التكرار. حد عنده مشكله؟ طيب ناخد السؤال دي. هو السؤال ده ما اتحلش اصلا يعني ولا؟ هو جايب الفاينل انسر. هو الفاينل انسرز كده. طيب تعالى نشوف كده هل الكلام ده صح ولا لا. طب دي مساله بره الشيت. فايل ايجن فاليوز وايجن فيكتور. اكزامبل من المحاضره. بص عليه كده. الايه بتساوي 1 3 3 سالب 3 سالب 5 سالب 3 3 3 1 صح؟ طيب ديترمينانت ايه ناقص لمبه اي؟ انت مشكلتك في الايجن فاليوز صح؟ طيب تعالى نشوف كده مع بعض. مش ده هيساوي 0 كده؟ حلو. يعني ديترمينانت كام؟ 1 ناقص لمبه 3 3 سالب 3 سالب 5 ناقص لمبه سالب 3 صح؟ 3 3 1 ناقص لمبه. الماتريكس السيمتريك بتعرفي منها ان الايجن فاليوز بتاعها لو هي الايجن فاليوز لو هم مختلفين بتطلع الايجن فيكتورز اورثوجونال. دي جايه كمان شويه. ده اللي انت تسميه بس. لو الماتريكس سيمتريك الايجن فيكتورز بيطلعوا اورثوجونال. كويس كده؟ تعالى نشتغل على دي كده. هنفكها ازاي؟ مش دي بوستر نيجاتيف بوستر؟ طيب 1 ناقص لمبه بكام بقى؟ اصحى بقى معايا وركز عشان ما اغلطش. ده ناقص 5 ناقص لمبه في 1 ناقص لمبه صح؟ زائد 9 سالب تبقى زائد اللي بعده. سالب 3 في كام؟ سالب 3 في 1 ناقص لمبه صح؟ زائد 9 اللي بعده. زائد 3 سالب 9 زائد 5 زائد لمبه في 3 صح كده؟ يساوي 0. عايزين نضغط شويه ازاي؟ تبقى دي 1 ناقص لمبه في دي كام بقى؟ لمبه سكوير ناقص 6 لمبه صح ولا لا؟ لا ناقص لمبه وزائد 5 لمبه تبقى زائد 4 لمبه صح؟ ناقص 5 وزائد 9 زائد 4 ممتاز. اللي بعده ناقص 3 في 3 لمبه ناقص زائد 6 اللي بعده زائد 3 في 3 لمبه 3 لمبه زي كام دي؟ 15 ايه ده؟ 15 ناقص 9 بكام؟ مش 15 ناقص 9 موجب 6 هتلاقي ايه اللي حصل عندك؟ شكرا. مش كده دول مع بعض ولا ايه؟ يبقى انت عندك الايجن فاليو بتاعتك دي كام في كام دي؟ مش
دي لامدا زائد 2 في لامدا زائد 2 معايا 3 ولا ايه؟ بيساوي صفر. ده معناه ان الايجن فاليو بتاعته كام؟ لامدا 2 بيساوي 2 لامدا 3. يعني كده وانت بتفك بالراحه، يعني ايه؟ ما تجمعش كله مره واحده، لا ابدا كل قوس بالراحه. هتلاقي غالبا ايه في المسائل لما تكون ارقامها اتقل شويه يا اما حاجات بتطير مع بعض يا اما حاجات تقدر تاخدها عامل مشترك، صح؟ فساعتها هيبقى ايد ايه؟ صح زي ما انت طلعت كده 1 وسالب 2 وايه؟ طيب ده بالنسبه لسؤال واحد يا شباب بافكار. تعال نشوف. طبعا كمل انت دي بقى، هات الايجن فيكتورز والعب معاها. دي ريبيت طبعا. السؤال الثاني بيقول لي ايه يا جماعه؟ نبدا بقى اسئله خفيفه كده بعد ما فهمنا ازاي بجيب ايجن فاليوز وايجن فيكتورز والحالات بتاعتها. هل في حد عنده سؤال في القصه دي؟ طيب السؤال الثاني بيقول لي show that A inverse has eigenvalues of 1 على اللامدا and with same eigenvectors. هنعمل ايه؟ بيقول لي اثبت ان الايجن فاليو 1 على اللامدا ولكن بنفس الايجن فاليو، تمام؟ ايه القانون؟ بص بقى، عشان لو جبت لك اي اثبات او اي ترو فولس في القصه بتاعت الايجن فاليو لازم تكون عارف الاساس. ايه الاساس؟ ده اللي انت تعرف تجيب منه اي حاجه او تستنتج منه اي حاجه، كويس؟ طيب عشان اجيب ايه انفرس لازم اضرب في الناحيتين بكام؟ حد هيزعل لو قلنا كده؟ كويس جدا. ده معناه ان اكس طبعا ده بكام؟ باي فاكس بتساوي لامدا. طبعا كل دي فيكتورز. ازاي ايه انفرس اخترقت اللامدا وعدت منها؟ اللامدا ده ايه في الاخر؟ سكيلر او رقم، صح ولا لا؟ كويس. اقسم على اللامدا دلوقتي، مش يبقى ايه انفرس في اكس تساوي كام؟ 1 على اللامدا في اكس، صح ولا لا؟ تعالى نكتبها بالطريقه العبيطه اللي احنا متعودين عليها، هي دي A انفرس في اكس بتساوي 1 على اللامدا في اكس، صح؟ حد يقدر يقراها لي رياضيا بقى؟ تعالى نقرا دي ونقرا دي كده. الماتريكس اللي اسمها ايه؟ لها ايجن فاليو اسمها كام؟ لامدا، ولها ايجن فيكتور اسمها كام؟ اكس. طب تعالى نقرا دي. الماتريكس اللي اسمها A انفرس ليها ايجن فاليو اسمها كام؟ 1 على اللامدا وليها ايجن فيكتور اكس. لما نبص على دي مش لو دي لامدا 1 دي هتكون كام؟ 1 على لامدا 1، صح؟ يبقى فعلا الايجن فاليوز المقلوب، صح ولا لا؟ طب الايجن فيكتورز لو دي اسمها اكس دي طبعا اسمها ايه؟ اكس، يبقى فعلا الويت ايه؟ سيم ايجن فيكتور. خلاص كده؟ طيب ايه تطبيق الكلام ده بقى؟ هو عايزها طبعا في المساله. بيقول لي ايه بقى؟ تعالى ناخد اي واحد من الحلنات. مساله مثلا اي. لو فاكر ايه اللي حلناها من شويه دي وانا نسيتها مش عارف الثاني اسمع علينا. لامدا 1 في 3 ولامدا 2 في 3 ولامدا 3 في 3. لو فاكرين يعني اللي طلعت في بيتي دي. وطلعنا ساعتها الايجن فيكتورز كده يا شباب لو حد فاكر. 1 0 0 0 1 0 وطلعنا الثالث. مش دي يا جماعه قعدنا كده نشتغل فيها من شويه، صح؟ طيب بيقول لي ايه في المساله بقى؟ find the eigenvalues وايجن فيكتورز of A inverse. يعني عايز الايجن فاليوز بتاعت ال A inverse والايجن فيكتورز بتاعت ال A inverse. بكل بساطه ايه اللي انا هعمله؟ هل اجيب المقلوب او المعكوس وارجع اشتغل عليه؟ ولا انا خلاص عارف قاعده بقى؟ ايه القاعده؟ ان الايجن فاليوز مالها؟ ريسيبروكال او المقلوب، صح ولا لا؟ يبقى لامدا 1 بكام؟ بنص، ولامدا 2 1 على 3 ولامدا 3 معايا ولا في مشكله؟ كويس. يعني دي حاجه انا بقى خلاص استخدمها. قانون يستخدم على طول طبعا. كويس كده؟ من غير اثبات يعني. يبقى لامدا 1 ولامدا 2 ولامدا 3 اهو. وهل الايجن فيكتورز اختلفت ولا فضلوا هم؟ يبقى اكس 1 هو نفس الايجن فيكتور واكس 2 نفس الايجن فيكتور واكس 3 نفس الايجن فيكتور. طبعا لو انت عايز تاكد الكلام ده وتثبته اكتر في البيت هات المصفوفه العكسيه بالاله واعمل ايه بعد كده؟ هات لها ايجن فيكتور. كويس؟
فاهمين الفكره البسيطه بتاعت المعكوس ده؟ يبقى المعكوس ايه اللي انا بستفيده فيه يا جماعه؟ ان اللمبه بتبقى ريسيبروكال والايجن فيكتورز بيبقوا هم. ايه ده؟ ماشي؟ تو زيرو، في اي مشكله؟ طيب. تعالى نشوف مساله ثانيه. طيب في المساله دي كده يقول لي لو الاي ايدنتيتي دي مساله عبيطه خالص يعني. لو الاي ايدنتيتي كويس كده يقول لي اثبت ان الايجن فاليوز بتاعتك بتساوي صفر او بتساوي واحد. حد يقدر يقول لك هنعمل ايه؟ هو يعني ايه ايدنتيتي؟ قلنا في سكشن واحد بس الظاهره بتاعكم. ايه معنى كلمه ايه ايدنتيتي دي يا شباب؟ ان ايه؟ ذكيه زمنيه ولا ايه؟ ان ايه سكوير بيساوي ايه؟ صح ولا لا؟ مش ده معناه ان انا لما بضرب الايه في نفسها بتفضل زي ما هي؟ كويسه. الايجن فاليوز بتاعت الاي سكوير اسمها كام؟ حد عارف؟ لمبه سكوير. عارف جبناها منين ولا لا؟ نفس الطريقه ازاي يعني؟ تعالى نثبتها بسرعه كده. لو عندي ايه اكس بتساوي لمبه سكوير كده، لو ضربت في ايه من الشمال ايه اللي يحصل؟ مش تبقى ايه سكوير اكس بتساوي لمبه في ايه اكس؟ شيل الاي اكس دي وحطها كام؟ لمبه اكس. يبقى لمبه في لمبه اكس اللي هي لمبه سكوير في اكس. يبقى واضح ان الماتريكس اللي اسمها اي سكوير ليها ايجن فاليو اسمها كام؟ لمبه سكوير صح؟ وليها ايجن فيكتور هو. طب خلينا نعمم الكلام ده. يبقى لمبه اس ان ليها ايجن فاليو قد ايه؟ لمبه اس ان وليها ايجن فيكتور ماله؟ ذا سيم صح كده؟ طيب حد يقدر يقول لي هنكمل الاثبات ازاي؟ ده سطر، الاثبات سطر. لو اي سكوير بايه؟ يبقى الايجن فاليو بتاع ده هو مين؟ هو ده بتاع ده. يعني لمبه سكوير بيساوي كام؟ لمبه وادي دي الناحيه الثانيه مش تبقى لمبه سكوير ناقص لمبه بتساوي زيرو. ده معناه لمبه في لمبه ناقص واحد بتساوي زيرو. يبقى اللمبه بكام؟ زيرو او لمبه واحد صح؟ كويس. تاني اول سطر اللي هو مين؟ لو ايه سكوير هي الايه؟ ايه معناها؟ ان العناصر يعني ايه ماتريكس تساوي ماتريكس؟ تاني سطر. ما انا بقول لك ايه معنى ان الماتريكس تساوي ماتريكس؟ يعني العناصر اللي في الماتريكس هي العناصر اللي في الماتريكس الثانيه صح؟ مش ده معناه ان الايجن فاليو بتاع ده هو الايجن فاليو بتاع ده؟ متفقه معايا ولا لا؟ الايجن فاليو بتاع ده اسمه ايه؟ لا ايوه خلاص كده. السؤال اللي بعديه هو سؤال 4. يقول لي فاين A و B ولمبدا فور لو ال A بتساوي 5 و A و3 1 و4 و B 8 و2 و6 يا شباب with eigenvalue lambda and corresponding eigenvector x بيساوي 3 و1. حد يقدر يقول لي هنعمل ايه؟ المساله دي برضه غامضه خالص. في الشيت بتاعنا مساله رقم 4. ازاي نحل دي يا جماعه؟ حد يقترح كده. انا عايز اجيب الايه بكام والبي بكام واللمبه بكام؟ بديك لمبدا والايجن فيكتور المقابل ليه. خلاص احل. احل ازاي؟ لا هتبدا من الاول خالص؟ لا في حل اسهل. اللي هو الواحد واثنين بس اللمبه دي. الايه؟ بالحل اللي احنا بنجيبه بعد ما بنجيبه معوض باللمبه. الايه؟ انهي واحد؟ بالظبط. يعني انا هضرب ايه في اكس بكل بساطه يعني تساوي لمبدا اكس. مش ده قانون عام؟ يعني هضرب كام يا شباب؟ حد يقدر يقول لي طيب لما نضرب على طول هيحصل ايه؟ تعرف تضرب ده؟ لما نضرب ده ايه اللي هيحصل؟ 5 و3 وايه يعني اول رو هيبقى 8 زائد ايه؟ كل الناس معايا؟ وتاني رو 1 في 1 زائد 4 في 1 زائد بي في 1 اللي هو 5 زائد بي. طب وتالت رو 16. الكلام ده بيساوي لمبدا في الكلام ده. مش تبقى لمبدا صح ولا لا؟ دول كام ايكويشن؟
3 معادلات. لو بصيت من تحت خالص كده لامدا بكام؟ لامدا ب 16. باكورد بقى سبستيوشن يبقى 5 زائد بي بتساوي 16 صح؟ يعني بي بكام؟ 11. طب والايه؟ 8 زائد ايه بتساوي 16 صح؟ يبقى الايه بتساوي كام؟ يبقى الايه بتساوي فاهمين الفكره؟ يبقى دايما لما اديك ايجن فاليو ومديك كمان الايجن فيكتور تمشي بالقانون العام اللي هو ايه اكس بتساوي لامدا في الاكس تمام؟ في سؤال 5 بقى ده سؤال 4 تعالى سؤال 5 دي شويه خواص. الخواص دي طبعا هتكون مفيده عشان لو جت مسائل ترو فولس زي ما الدكتور كان بيقول فلازم تكون عارف الخواص دي. طبعا هتيجي مسائل كده ولكن كمان هتيجي مسائل ترو فولس. تعالى نشوف مساله 5 بيقول لي ايه؟ بيقول لي هات اثبت هقولها بقى بالكلام يعني هي موجوده في شيت 4 مساله 5. بيقول لي show that AB و BA have the same eigenvalues وبعد كده استنتج العلاقه بتاعه الايجن فيكتورز ما بينهم. يعني استنتج الريليشن ما بين الايجن فيكتور بتاع AB وبتاع BA كويس؟ طبعا دول كام مصفوفه يا شباب؟ مضروبين في بعض A في B ودي ماتريكس A في ماتريكس B في A. طيب حد يقدر يقول لي نعمل ايه؟ طبعا انا هعمل ايه؟ هبدا باللي انا حافظه. حد هيزعل لو كتبت كده؟ طب ده معناه ان الماتريكس اللي اسمها اي بي هاز ايجن فاليو صح؟ قيمتها بكام؟ لامدا. وهاز ايجن فيكتور قيمته كام؟ اكس. كويس جدا. هنعمل ايه بقى؟ هنضرب في الشمال في ايه؟ في بي. يعني انا هضرب في روم ليفت كده لو سمينا ايكويشن دي 1 هنضرب 1 في الشمال في بي. هنوصل لايه بقى؟ ركز ان بي اي بي اكس بتساوي لامدا بي اكس. هو انا في الاخر عايز اعمل ايه؟ مش عايز بي اي في حاجه يعني تبقى بي اي صح ولا لا؟ في بي اكس بيساوي لامدا في بي اكس. طب واضح ان الماتريكس اللي اسمها بي اي دي لها ايجن فاليو اسمها ايه؟ لامدا بس ليها ايجن فيكتور اسمه ايه؟ اكس ولا بي في اكس؟ بي في اكس صح؟ يبقى بي اي هاز ايجن فاليو لامدا وهاز ايجن فيكتور بي في الاكس. في اي حد عنده مشكله؟ طيب ايه الريليشن بقى اللي ما بين ده وده؟ يعني جبناها خلاص. يعني الايجن فيكتور بتاع الاي بي ايه علاقته بالايجن فيكتور بتاع البي اي؟ ولا اسميها بي اي يعني مش الايجن فيكتور بتاع ده هو ده بس موجود في مين؟ في بي. يعني بيساوي بي ملتبلاي في الايجن فيكتور بتاع ايه؟ بي. دي ريليشن اللي ما بينهم صح؟ دي ريليشن اللي ما بين الايجن فيكتور مع بعض صح كده ولا لا؟ ايه؟ انهي جوه؟ ما برضه الوضع دي سكيلر. دي؟ طب ما البي كانت هنا قوي ايه؟ بتضرب البي في الشمال صح ولا لا؟ مشكلتك في ايه بقى؟ ايه اللي دخلت جوه البي دي يعني؟ بس انا باجي اضرب فيها تفكر قوي في الدايمنشن صح. طب ما دي كام في كام؟ دي اف ال لازم يبقى كام؟ لازم يبقى كام؟ هو الديترمنت بيجيب لي ايه؟ السكوير ماتريكس صح ولا لا؟ بس هو ما كانش كده. حاجه زي الايجن فاليوز كلها مش فارقه عليها. لا هي ممكن تبقى سكوير مش سكوير ما اعرفش. طبعا احنا بنتكلم على الكلام لما ما بتكونش سكوير بنشتغل بحاجه اسمها حاجه ثانيه كده اسمها سنجولار فاليو ديكومبوزيشن. موضوع ثاني بس ده مش عليك. ده مش عليك. ده لما تكون الايجن فاليو نوت سكوير. لما الام يعني لما فاهمني لما تكون الاي ام بنشتغل بحاجه اسمها سنجولار فاليو ديكومبوزيشن. لكن احنا في الكورس ده او عامه اندر جراد يعني ما بيتقالش ده بيتقال ده. لا سكوير فيبقى بسيط ان انا اشتغل معاك. تعال نشوف مسألة 7. يعني طبعا اي حاجة انا مديها لك معتبر ان هي سكوير في الايجن فاليوز خصوصا. مسألة 7 حد يقدر يقول لي بس دي سهلة بقى
ايه الايجن فاليوز بتاعت ايه ناقص 5 في اي؟ هتساوي كام؟ 5. دي ماتريكس اسمها ايه ناقص 5 اي؟ 5 ازاي؟ الايه الايجن فاليو بتاعتها 5 بتاعتها لامدا اسف. دي ايه وطلعت منها 5 اي، مين اللي قال ان الايجن فاليو تبقى 5؟ على اي اساس يعني؟ ايه؟ دي الماتريكس. دي ماتريكس وعايز الايجن فاليو بتاعتها. دي ماتريكس مش ديترميننت، لا ده ماتريكس. دي ماتريكس وعايز الايجن فاليو بتاعتها. اعمل ايه؟ برضه مين اللي حلتي؟ دايما ببدا هنا اي حاجه ترو فولس بالجنرال رول صح؟ هي ناقص 5 اي. اعمل ايه عشان اخلي عندي ناقص 5 اي؟ اطرح ايه وايه؟ مش يعني كده؟ كده انا عملت حاجه غلط في المساله؟ مش ده هيروح مع ده اصلا؟ لم بقى الحاجات مع بعض توصل لايه؟ طبعا دي مش اسمها ناقص 5 بس. هو ينفع اطرح ماتريكس من رقم ولا لازم ماتريكس ناقص ماتريكس؟ فلازم تضرب في الاي. يبقى ايه ناقص 5 اي في اكس بيساوي كام؟ رقم ناقص رقم لامدا ناقص 5 في اكس صح كده؟ يبقى الماتريكس اللي اسمها ايه ناقص 5 اي هاز ايجن فاليو كام؟ برضه دي من الخواص الظريفه قوي للايه؟ للايجن فاليو. فاهمين الفكره؟ لما يكون عندي ايه يبقى عندي لامدا، لما يكون ايه ناقص 5 اي يبقى عندي لامدا ناقص 5 لامدا ناقص رقم. طيب الايجن فيكتور هل مختلف؟ برضه ده سيم صح؟ نفس الايجن سيم ايجن فيكتور از ايه؟ ماشي؟ سيم ايجن فيكتور از في اي حد عنده مشكله؟ طيب مسألة 8 بقى يعني بصراحة تافهة قوي يعني. قايل لك 6 في ماتريكس زائد 18 في ماتريكس زائد 6 في ماتريكس بتساوي ماتريكس، ايه اللي انت هتعمله؟ هتضرب الرقم في اول ماتريكس والرقم الثاني في ثاني ماتريكس والرقم الثالث في ثالث ماتريكس بقى عندك ايه؟ ماتريكس بيساوي ماتريكس صح؟ وتشتغل تجيب اللمبات فتافهة يعني شوية. يعني قصدي هتطلع الماتريكس كده صح؟ دي عايز لها ايجن فاليوز وايجن فيكتور، هل سهلة ولا صعبة؟ هتبقى لمبه 1 ب 30 ولمبه 2 ب 174 ولمبه 3. احمد برضه عنده طول البال شويه فجاب كل حاجه وايه واشتغل معاها والله محترم جدا وجاب الايجن فيكتور يعني ورقه محترمه والله. فيبقى جاب ايه؟ كل حاجه تمام كده. تعال نشوف مساله 9 بقى فمش هحلها بصراحه مالهاش لازمه. مساله 9 بيقول لي هنا يا شباب اوجد، ركز معايا، بيقول لي اوجد الايجن فاليوز find ايجن فاليوز اوف A باور 9. عايز الايجن فاليوز بتاعت A اس 9 كويس كده؟ طيب لما اجي ابص للشكل ده كده عايز الايجن فاليوز بتاعت A باور 9 ممكن اعمل ايه؟ حد يقترح كده حاجه؟ هجيب الايجن فاليوز بتاعت مين الاول؟ ايه بعد كده 4 نص 9 صح؟ حد يقدر يقول لي الايجن فاليوز بتاعت ايه كام؟ الدايجون عارف ليه؟ عشان هي ايه؟ مش هي ابر يبقى الايجن فاليوز كام وكام وكام وكام؟ صح كده؟ يعني لمبه 1 لمبه 2 نص لمبه 3 بتساوي 0 ولمبه 4 بتساوي 2 صح؟ طب ده بالنسبه لايه؟ بالنسبه لايه اس 9 بقى؟ ايه اللمبات دي؟ هتبقى لمبه 1 داش بتساوي 1 اس 9 اللي هي 1 ولمبه 2 داش ده اس 9 اللي هو 1 على 512 ولمبه 3 هتساوي 0 ولمبه 4 هتساوي 2 اس 9 برضه هي 500. هل في اي حد عنده مشكله؟ طيب يبقى دي مساله برضه ايه؟ دي مساله ناقصه كده ايه؟ تقريبا قلنا ايه؟ افكار اول 9 ايه؟ اول 9 ده التوبيك الاول بكل افكار تمام؟ تاني توبيك بقى عايزين نتكلم عنه حاجه اسمها حد عنده سؤال طيب الاول؟ الدرجات نزلت ولا لسه؟ الدكتور قال هينزلوا النهارده ولا لسه معانا كده؟ قال ان انتوا احسن من دفعه على الاسلام؟ قال العكس انا عارف وصل لي الكلام ده السكشن اللي فات ما شاء الله فاكر ده ما شاء الله
طب هينتقم ولا هيعمل ايه؟ هل توعد باي حد؟ مش فارقه. هو عنده نفس المستوى المنت الفاينل هيكونوا صاحيين ننجح الفاينل مستوى اصعب فمش يعني انتوا في الانترنت كنتوا تعملوا حاجه مثلا. سؤال الفاينل هيجي اصلا. بدكتور وليد لا مع نفسك مين دكتور الجمعه؟ الفاس جاب صفر؟ سألت بقى هل في ناس جايبه كويس وناس مش قوي لسه بقى طب ودلوقتي يا زمان؟ بعد ما خلصنا نفتكر دكتور هو خلص يعني تقدر تقول واحد شو صار انتوا بتكرروا نجيبها من مع محقق اسمه في واحد كده محمد باين لا يعني شاطر ايه؟ محمد فضي رفيع ايه؟ لا مش سعد التاني لابس نضاره شاطر شاطر ايه؟ كان معاه امتحانات قديمه تقريبا مش عارف اسمه ايه والله هو شاطر كده بس طبعا دي يعني الشاطرين فيها كتير انا عارف بيذاكر قصه كده. طيب تعال نشوف الموضوع الثاني اللي هو الدايجوناليزيشن كويس؟ هو باشمهندس الكويز كويس؟ ماله؟ هيبقى هيبقى لا هنقول قبلها باسبوع هو داخل في ايه اصلا؟ داخل في ايه بعد المتر اللي هو الايجن فاليو بس عايزين بقى نكمل الموضوع للاخر احنا خلاص خلصنا المره اللي فاتت السكشن بتاع ذاكرنا الفيديو بتاع الريزيديوس والانتجر وبتاع كان في كده سؤالين ثلاثه باقيين ممكن حتى لو حد معاه السكشن يبص على الحاجات الباقيه يعني لو ما حدش معاه السكشن هنذاكرهم لوحدي خلاص يعني مش الاسبوع الجاي نيجي كلك ما انا هكلم سيد لو الاسبوع الجاي هيبقى اخره هو يوم الخميس هتبقى معاك اسبوع من دلوقتي مش هنتفاجئ يعني. لا هقول لك قبل الاسبوع النهارده هكلم باشمهندس احمد بس عشان هو اللي ماسك معظم السكاشن هكلمه واشوف عشان كويس كده نلم كده ومش عارف ايه هعمل كورس صعب طيب يا شباب لما اجي ابص على الشكل ده كده تعالى بقى لمساله زي دي انا لسه مش عارف صح الدايجوناليزيشن ده بعمله امتى او بعمله ازاي؟ لازم تكون متاكد عندك ان الايجن فيكتورز بتاعك لينيرلي اندبندنت يعني غير معتمدين على بعض ساعتها بينفع اعمل دايجوناليزيشن وهقول ليه؟ بص الدايجوناليزيشن هو ده
ان تعرف تجيب لامدا او دي اوف لامدا. دي اوف لامدا دي عباره عن دايجونال ماتريكس الايجن فاليوز على مين؟ على الدايجونال بتاعها. طب دي بتساوي كام؟ بتساوي القانون ده تي انفرس في ايه في تي. تمام؟ منه بقدر اجيب الايه ولا لا؟ يعني الايه بتساوي كام هنا؟ لما اضرب في تي من اليمين وتي انفرس من الشمال مش تبقى الايه بتساوي تي دي لامدا في تي انفرس؟ كويس. يبقى لما اقول لك ميك دايجوناليزيشن او اس الماتريكس دي دايجوناليزابل ولا لا بتعمل ايه؟ اول حاجه لما اسالك ماتريكس اديك ماتريكس كده عامه هل هي دايجوناليزابل ولا لا؟ بتعمل ايه؟ اول حاجه بتجيب الايجن فاليوز والايجن فيكتورز. لو طلعوا الايجن فيكتورز اندبندنت يبقى هو هي مالها؟ دايجوناليزابل. تمام؟ طب لو طلعوا ديبندنت تبقى هي ايه؟ مش قابله انها تبقى دايجوناليزابل. صح؟ نون دايجوناليزابل. ايه؟ لو هي ريبيتد والمساله اللي هنعمل ريبيتد صح؟ طيب يبقى واضح ان انا عايز اجيب التي دي. ده غريبه دي اسمها موديل ماتريكس. الموديل ماتريكس دي كل اللي بعمله برص الايجن فيكتورز جنب بعض. حلو؟ يبقى انا عشان اجيب التي برص الايجن فيكتورز جنب بعض. يعني في اول كولوم بحط مين؟ اكس 1 وفي ثاني كولوم بحط مين؟ اكس 2 وفي ثالث كولوم بحط مين؟ اكس 3. كده؟ دايجونال ماتريكس عليها المنظار. كويس كده؟ طيب تعالى نطبق الكلام ده على مسألتين بقى عشان نوصل الفكره. مسألة 1 ايه مكررها تاني في 10 بي. ازاي؟ مديني الماتريكس اللي اسمها ايه؟ وبيقول لي هل هي دايجوناليزابل ولا لا؟ ولو هي دايجوناليزابل اعمل تشيك او هاتها. ازاي؟ هات دي لمبه. تعالى نبص هنعمل ايه. اول حاجه هعتبر دي ان احنا خلاص عملناها قبل كده صح؟ طيب دول ديبندنت ولا اندبندنت؟ مش طلعوا اللمبات ادت 2 فيكتورز فهم اكيد دول مالهم اندبندنت اصلا. يبقى دي ينفع اعمل لها دايجوناليزيشن ولا ما ينفعش؟ ينفع اعمل لها دايجوناليزيشن معايا كده عشان متكرره مرتين طلع لها 2 صح؟ فاكر مساله اف؟ مساله اف هل ينفع تبقى دايجوناليزابل؟ دايجوناليزابل ليه؟ طلع 2 ايجن فاليوز وقدامها ايجن فيكتور واحد صح ولا لا؟ كويس. تعالى نبص هنا كده. يبقى من هنا يا شباب هنجيب التي ازاي؟ التي هتساوي كام؟ عشان كنت على طول دايما لا ما لازم هقول لك ليه. تي اكس 1 عشان دي هنشوف فيها حاجه. اكس 1 اكس 2 اكس 3 كويس؟ يبقى 1 0 0 0 1 0 2 0. السؤال بقى انت عارف ليه اصلا دي ينفع تبقى دايجوناليزابل؟ هي امتى دي ينفع اجيبها؟ لما تي انفرس ايه؟ تكزيست صح ولا لا؟ هي تي انفرس امتى تكزيست؟ لما يكون محدده دي مالها ما بتساويش الصفر. طب امتى محدده دي ما تساويش الصفر؟ لما يكون الفيكتورز بتوع مالهم ديبندنت ولا اندبندنت؟ هي دي بقى السبب الاساسي. يبقى لما يكون الايجن فيكتور اندبندنت لما احطهم الماتريكس يبقى الديترمنت بتاعتها مالها ما بتساويش صفر صح؟ يبقى ساعتها اعرف اجيب التي ايه؟ بس سالب 1 او التي انفرس. فهمنا الفكره العامه؟ كويس. لو التي كده تعرف تجيب الماتريكس انفرس على الاله ولا لا؟ حاجات الاله شاطرين فيها ولا ايه؟ يعني ما حدش بيعرف يجيب الانفرس على الاله؟ نقولها مش عارفينها فعلا؟ بتوع كريدت يعني ما بيعرفوش يعملوا حاجه غير يشتغلوا على الاله. دي الحاجه اللي بعرف اعملها في الحياه. قد بقى حتتها بس انا كده جبت التي خلاص وجبت التي اس سالب 1 وبالتالي بقى يبقى دي الدايجونال هتطلع بتساوي كام؟ حد جرب يحسبها؟ لما تضرب تي انفرس في ايه؟ في تي هتساوي كام؟ الملحوظه الثانيه بقى اللي عايز اقولها في الحته دي بصوا يا جماعه هي دي ركز خلاص معايا بقى مش خلاص كلنا عرفنا دي مناظره اللمبه بكام يا شباب؟ المفروض تكون هنا 2 ودي مناظره اللمبه بكام؟ اللمبه 3 المفروض هنا 3 ودي مناظره اللمبه بكام؟ 3 بمعنى بص الاثنين دي في اول كولوم ولا في ثاني كولوم ولا في ثالث كولوم؟ يعني لو انت بتجيب المساله بالعكس لو انت بتجيب دي لمبه الاول لازم تحط كل قيمه قدامها الايجن فيكتور بتاعها عشان المساله تمشي صح. يعني ما دام حطيت 2 في اول كولوم تحط في اول كولوم ايه؟ الايجن فيكتور المقابل ليه كويس؟ وما دام حطيت 3 في ثاني كولوم تحط في ثاني كولوم الايجن فيكتور. فاهمين القصه بس؟ ان انت نفس الترتيب ده يكون نفس ترتيب مين؟ الايجن فاليوز اللي انت حطيتها دي بس عشان المساله ما تبوظش منك الارقام ما تضربش. صح
ان هو كل ايجن فاليوز احطها ايجن فيكتور في ماتريكس سي مقابل مقابلها الكولوم بتاعها بغض النظر الترتيب ايه، اعمل اي ترتيب بس كل واحده قدامها ايه؟ اللي قدامها، كويس كده؟ ها واصله الفكره؟ ان 2 اهو يا جماعه، 2 دي فين؟ مش في اول كولوم في الدياجونال، احط ايه في التي؟ الايجن فيكتور اللي قدام لمبه بالتي، فاهمين القصه ولا لا؟ واصله؟ كويس. تعالوا نشوف مساله اخرى. مساله 1 سي. طبعا خلاص يعني هو ناقص حته صغيره النهارده، هيبقى ان شاء الله للماتريسيز كلها ناقص حته صغيره قوي اسمها الفانكشنز والجرام شمال، دول مع بعض ان شاء الله هيبقوا سيكشن، يعني هيبقى كده فاضل بس سيكشن واحد ماتريسيز لينا ان شاء الله. والكومبلكس بقى ده حسب بقى، ما اعتقدش هنلحق نخلص الباقي سيكشن واحد، فهي سيكشن ونص. فهو انا اصلا كده حوالي 3 اسابيع صح؟ كده ناقص 3 اسابيع اصلا، 3 اسابيع هيبقى في سيكشن ماتريسيز منهم والكومبلكس سيكشن ونص من السيكشن مثلا يكون في كويز ولا حاجه. طيب لا نعمله مجمع احسن. نعمل كويز مجمع احسن عشان ما حدش ايه. يبقى عليه 10 ولا يبقى عليه ايه؟ يبقى عليه 10 والله نحاول نقرا الدكاتره يبقى عليه اكتر، بس اعتقد عليه 10 او الميد ترم عليه 40 درجه. عليه كام؟ على 40 الميد ترم 40 والكويز هيبقى 10. لو عندي ماتريكس كده يا جماعه طب يا شباب نشتغلها بقى مع بعض، ركز معايا. هنا اول حاجه خلاص عايز اجيب الموديل ماتريكس، اشوف دي دايجونالايزبل ولا لا، ده السؤال. هل دي دايجونالايزبل ولا لا؟ هتعمل ايه؟ احل الاول ايجن فاليو بروبلم صح؟ يبقى ايه؟ ديترمنت ايه ناقص لمبه اي يساوي 0، ده معناه ديترمنت 1 ناقص لمبه 0 0 1 ناقص لمبه 1 0 1 1 ناقص لمبه كده بيساوي كام؟ بيساوي 0 صح؟ تعالى نفك دي. يبقى 1 ناقص لمبه في ده ناقص ده صح؟ فهو 1 ناقص لمبه كل تربيع ناقص 1 كده بيساوي كام يا شباب؟ بيساوي يبقى 1 ناقص لمبه في فك ده لمبه سكوير ناقص 2 لمبه زائد 1 ناقص 1 يبقى زائد 0. هو مالوش لازمه صح؟ يبقى هنا الايجن فاليوز كام وكام وكام؟ 0 مش لما اخد لمبه 0 وكمان 1 ده لمبه 1 ولمبه 2 ولمبه 3. طيب طبعا احمد بقى مفصل الايجن فيكتورز، يعني هنعرف نجيب الايجن فيكتورز ولا لا؟ عند اللمبه 1 ب0 هتبقى الايجن فيكتور بيساوي كام؟ هنشتغلها عادي بقى صح؟ تطلع بتساوي 0 سالب 1 بس. نعمل الخطوه دي تاني ولا خلاص عارفينها؟ ها نعملها؟ واكس 2 اقدر اكتب 1 0 0 واكس 3 تطلع بتساوي 0 1. سؤال بقى دايجونالايزبل ولا لا؟ دي ينفع اعملها دايجوناليزيشن؟ ليه؟ عشان اصلا اللمبه بتسكت صح كده كويس. كان عندك سؤال؟ هو ليه في اي لمبه يعني ضامنين ان تطلع كل لمبه بتعمل لك ايه؟ انا فاهم يعني اسمها 0 1 كل واحد بيطلع لها ايجن فيكتور، ليه بقى لما يبقى ريبيتد يبقى في احتمال يطلع عشان لمبه ب3 لما اعوض ده اللي هيحصل هعوض مره واحده، هنا كل واحده بعوض لها مره. ايوه مش ضمان كمان تكون الماتريكس مثلا هيطلع سيكونس مره وده يطلع ايجن فيكتور للواحد بس لو ريبيتد مش محتاج يطلع واحد او اثنين صح كويس صح. انتوا عارفين بقى منين يطلع كام يطلع من الكونديشن بتاع الرانك، مش قلنا في كونديشن للرانك اللي هو رانك هنا اصلا ده يساوي ان ناقص ان. لو الكونديشن ده متحقق هيطلع 2، لو مش متحقق هيطلع 1 ده اللي قلناه. لكن لو الاستنتج اكيد كل واحد هيطلعوا قوي كده. تمام؟ طيب يبقى اللمبه قدامها الاكس واللمبه قدامها الاكس واللمبه قدامها الاكس. كله متفق ان ده دايجونالايزبل. طيب يبقى دي بتساوي كام؟ اكس 1 اكس 2 اكس 3 ده بتساوي كام دلوقتي؟ 0 سالب 1 1 1 0 0
يلا هاتوا لنا بقى الانفرس بالايه؟ طبعا اعتقد دي الدكتور يفوتها يعني. هاتوا لنا الانفرس بمين؟ بالاله كده بسرعه. حد ايه؟ يعني انا عادي ما فيهاش مشكله، اصل دي خطوه وسط المساله. اصل كده انت عارفين الطرق الثانيه للانفرس ولا لا؟ مش احنا قلنا 3 طرق للانفرس ايه هم؟ جوز والادجوينت ودي الادجوينت عارفينها اللي انت تخبي وتجيب بترمنت. اعملها باي حاجه او بالاله تمام؟ الانفرس بتساوي كده 0 ده كده ولا كده؟ لا امشي رو نص 1 0 0 نص ونص يعني كويس جدا. يبقى الدايجونال بيساوي كام يا شباب؟ بصوا على طول دي انفرس في اف تي صح ولا لا؟ ده بيساوي ده ماشي في الايه اللي هي كام؟ الايه اللي هي دي شوف انا اعملها كده وبقوم كاتب له بتساوي دايجونال على طول. بالظبط، ما ده اللي احنا كنا بنعمله زمان. اصل هو بيكتبها على طول. انت مش فاضي يعني. ما بيجيبش اصلا عادي يعني لما انت كده كده تطلع بتساوي ايه؟ وقال لنا اصلا مش لازم تجيب التي. مش لازم ايه؟ مش لازم تجيب التي. لازم المحاضره مش لازم. لازم تجيب التي ده عشان لو هو عايز الدايجونال بس طبعا هو لو عايز الدايجونال بس لازم يجيب التي. بس هو لو عايز يعني ايه؟ يعني هو في المساله بتاعت الشيت بيقول لك ايه؟ بيقول لك تشيك ان الدي بتساوي تي ام مش تي، فساعتها لازم احسب. ماشي؟ يبقى دي نقطه هتساوي كام هنا يا شباب؟ حد بقى يقولها لي، عايز اسمع كده من غير ما تغلط. ايوه يعني انت الترتيب صح؟ يعني في الاخر يقول لك درجات وحشه طبعا يعني ده جزء بصراحه المفروض يتقفل. طيب يبقى ده ايه؟ او على الاقل ما عدا مساله التور فوز يعني على الاقل بقيه الامتحان يكون متقفل. طيب ماشي. هو خلاص بالنسبه للماتريسيز يعني اللي مكتوب تاني هو باقي الايه؟ باقي السبع صفح كده او 8 صفح في الفانكشن بتاعت الماتريس دي المحاضره الجايه بتاع الدكتور والجرامش ميثود اللي هو اتقال الاسبوع ده. المرتين دول سكشن ان شاء الله وممكن كمان اقل. والكومبلكس ده اللي لسه فيه 2 ابلكيشن هنكتب بيهم ان شاء الله الايه؟ الكومبلكس. يا ريت الناس تذاكر بقى اول باول يعني الجزء بعد الميد ترم زي ما انتم شايفين مش كتير يعني، واللي كان وقعوا حاجه قبل الميد ترم يذاكر. ولو حد عنده اسئله انا ببقى متواجد يوم الاحد والخميس في البريك خلاص او بعد الرابعه، في البريك او بعد الرابعه اللي عنده اسئله.